السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتي وحبايبي، اهلا بيكم في فيديو جديد من منى في المطبخ. النهاردة هنعمل طريقة حلوة اوي للمكرونة. اسمها المكرونة المحمرة بالصلصة كده عادي، ما فيهاش اي مشاكل، وسريعة جدا يعني برضو من غير غلبة. معانا ايه النهاردة؟ معانا مكرونة اي نوع ما عدا الاسباجيتي، لان الاسباجيتي ما ينفعش في الطريقة دي. معانا صلصة عادي، كيسين صلصة، فلفل اخضر متقطع، واتنين مرقة دجاج، وطبعا ملح وفلفل، متحطلهاش كمون. هنشوف مع بعض كده ان شاء الله هنعملها ازاي. احنا الوقت معانا الحلة على النار اهي، حطيت فيها زيت. بسم الله الرحمن الرحيم. واستنى بس لما الزيت يسخن وننزل على طول المكرونة. بسم الله الرحمن الرحيم. دي بقى بتقلبي فيها كده، يعني هي مكرونة سريعة. جعانين بقى مش لاقيين حاجة تعملوها وتقوموا على طول في كلمة ونص. ما بتاخدش يعني تلت ساعة بالظبط في عمايلها، ولا غلبة ولا هتقومي تعملي طماطم ولا كلام من ده. بالصلصة والتحميرة بتاعتها دي بتخليها بقى مفلفلة كده وجميلة، يعني طريقة جميلة قوي. ان شاء الله كده تجربوها وتعجبكم. طبعا بتحمري كده المكرونة لحد ما هتوصل لدرجة معينة، لحد ما هتوصل لدرجة معينة معاكي، وبعد كده هننزل عليها بالمية. انا طبعا عشان الوقت انا عامله لكم الفيديو ده كده صغنطوط كده على طول، يعني ما مش طويل. عشان الوقت انا هحمر وهوريكم في الاخر وقت تحميرها هتبقى ازاي. بصوا يا حبايبي، هي دي الدرجه اللي انا عايزاها، بتبقى متحمره كده. ومعايا الميه سخنه باذن الله اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. بتحط لها دي بقى، بتحط لها الميه زي ما كنت بتطبخ الرز، مش بقى بتحط ميه كتير لان بتصفيها بعد كده، لا دي ما بتتصفاش ولا حاجه اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. ونقوم بقى على طول حاطه الصلصه. بسم الله الرحمن الرحيم. نصفي الصلصه، نحط الصلصه عليها عادي كده. الكيسين عليهم كيسين صلصه، يعني انت بتعملي كيسين مكرونه هتحطي كيسين صلصه، بتعملي كيس هتحطي كيس. وبرضو 2 مرقه دجاج، لو بتعملي 2 هتعملي 2، هتعملي واحده هتعملي واحده. والفلفل الاخضر، الفلفل الاخضر بيعمل طعم للمكرونه جميل جدا. وطبعا مرقه الدجاج اهو. عايزه اقول لكم دي يعني في خلال بالظبط ربع ساعه تلت ساعه بالكتير وبتكوني بتغرفي وبتاكلي. والملح، حط شويه ملح طبعا. يعني بصي انت اكنك بتطبخي الرز، بتحطي بقى الايه اللي انت عايزاه، الملح اللي انت عايزاه والبهارات اللي انت عايزاها. شويه فلفل اسود، مكتريش برضو. نظبط الميه علشان اصلا مش هنصفي منها ميه ولا حاجه. جربوها تعجبكم، جربوها باذن الله تعجبكم. هي بس كده اهي. ظبطت ميتي وحطيت الحاجه اللي هي تتحط لها مرقه الدجاج، ملح فلفل وفلفل اخضر.
وخلاص. انت بقى كده هتتابعيها، اول بس ما الميه تتشرب زي الرز كده هنوطي عليها خلاص، وهوريها لكم في الاخر بقى باذن الله هتبقى ازاي. ودي يا حبايبي شكلها في النهايه، انا غرفتها على طول اوريها لكم شكلها ايه. عايزه اقول لكم جميله اهيت ومفلفله، بصوا مفيش واحده ماسكه في التانية، جميله قوي سريعه مع حته كبده تاكليها كده عادي جميله. اي حاجه بقى، كفته، بانيه، اي حاجه، المكرونه بتمشي مع كل حاجه وسريعه في يعني بص ما كملتش معايا ربع ساعه. حلوه للاطفال اللي بيكونوا بقى جعانين وعايزين ياكلوا على طول، وبألف وهنا وشفا كده للي ياكل. ولو عجبتكم ما تنسونيش في الاشتراك والتعليق واللايك الجميل بقى من عندكم و... واستنوني في فيديو جديد بإذن الله من منى في المطبخ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.